هذه النتيجة تاعها بعد ما كملنا. تجي خفيفة وبنينة بالصحة والهنا. إلا حبيتوا تجربوها هذه لا recette. Donc je suis en train de faire formation CAP pâtisserie en France. إلا حبيتوا كاش recette باش نوريها لكم أي حاجة ما يخص الباتيسري كتبوا لي في الكومنتير وما تنسوش تابوني باش أي حاجة جديدة توصل لكم. مرحبا بكم. السلام عليكم. نقوم المقادير لهذه الكيك. هي عندنا الدهان 250 غرام دهان، ويفضل يكون 80% دهني c'est-à-dire 80% matière grasse. وعندنا تاني 350 غرام دو سكر، وعندنا 100 غرام بودرة داموند c'est-à-dire لوز مرحي، وعندنا فارينة 600 غرام لا فارين، عندنا 5 بيضات c'est-à-dire يكون بالغرام نقدروا نقولوا 250 غرام و 150 غرام لي ما يعادل كاس. ودروك نقوم بطريقة التحضير. غادي نديرو الدهان، نقومو نحطو كامل الكمية تاع الدهان. هكذا ومن بعد نزيدو نضيفو السكر كمية كامل تاعنا وهي 350 غرام سكر. حطو كامل. من الاحسن نفضلو باش نديرو والدهان من الاحسن باش يكون طري، ما تكونوش جبدناه من الفريجيدير ديريكتومون باش يعاوننا لي يكون. ومن بعد غادي نزيدو نضيفو بودرة داموند اللي هو اللوز مرحي. هكا هي اللوز مرحي نحطوه في بلاصه يعطينا بنه شابه، باسكو في هذه لا روسيت ما عندناش فاني، ما عندناش نقدروا نستغنوا على هذا اللوز ونديرو باغ اكزومبل نديرو فاني، ولا نديرو زيت دليم، ولا نديرو تشينا، زيت تاع تشينا. المهم كيما نحبوا هي. مي انا نعطيكم لا روسيت لا باز تاع هذه الكيك، وهي اللي تعلمتها في سي بي باتيسري. هذا هو لا باز تاعها، ومن بعد يبقى اختيار باش تبدلوا ولا تضيفوا كاش حاجه واحده اخرى. نضيفوا البيض 5 بيض تاعنا اللي يكونوا بحراره غرفه المطبخ، ونخلطوه. نضيفوا الحليب تاعنا ما يعادل كاس حليب. ما ننسوش نديرو باغ اكزومبل قد 4 غرام دو سال، 4 غرام ملح، ونخلطو. ما ننسوش نخلطو تحت باسكو توجور تبقى الزبده لاصقه في الاطراف. نسيو توجور نقلعوها باش يتخلط كامل الخليط ويندمج مع بعض. اكيد نقدروا نستغنوا على هذا الروبو ونديرو بليدينا من الاولى. دونك هذا كيما بكري مي كنا نديرو الروبو هذا نستعملوه جوست باش نخفوا، باش هو ساهل باش نكملوا بالخف، ونعاودوا نزيدوا نخلطوا.
كخطوه اخيره نقوموا نديرو طلاعه في الفارين. هي غادي طلع نورمالمون 12 غرام، هي في وحده كاين عندي 11 غرام، نزيدو نقدروا نديرو وحده ونص ونضيفوها نضيفوها في الخليط. ومن الاحسن نقوم نغربلوها هكذا باش تكون العجينه تكون خفيفه بهذه الطريقه. والان نقوم نخلط كلش مع بعض العفاين اللي غربلتها كيما هاك من الفوق ومن التحت. سي نخلط كلش مع بعض كده. دونك نقوم تغييرها باش باسكو العجينه درك ولات ثقيله. باش نكملوا بالخف. بعد ما خلطنا غادي تكون العجينه بهذا الشكل، ماشي ثقيله وماشي خفيفه كيما هاك. دوك حنايا تقدروا نتوما تنقصوا الكميه، تقسموا الكميه اللي درتها على زوج. انا راني مكثره، تقدر هذه الكميه دير لكم 3 كيما هكا صغار. انا ما عندي غير عيل هذا صغير، المول هذا صغير، هي يكون اكبر احسن. تقدروا يكونوا كبير يدير لكم زوج، مي هادو صغار. انا غادي نديرها 3 خطرات، طيبها 3 كيما هكا. ومن الفوق نقدروا نديروا اي حاجه اللي عندكم في الدار، اي حاجه متواجده في الدار تقدروا ديروها. تقدروا ديروا سكر، تقدروا ديروا لوز افيلي، تقدروا تاني ديروا شوكولا هكا ديك الصغيره كيما تحبوا. المهم ندهنوها مليح باش ما يلزقليش هكا. نزيدو اوسي شويه فرينه كيما هكا هكذا باش نضمنو بلي ما تلزقش. هذه الطريقه. والباقي اللي بقى اكيد ما غاديش نرموه، نفرغوه كيما هكا. نضربو بشويه نيسيو الخليط هذا اللي بقى كامل نديروه مع بعض كيما هكا. عفوا ونفرغوه هكذا. نسيو ما نعمروش كامل الاخر باش خاطر غادي تطلع. وانا دروك غادي ندير اللوز افيلي كيما هكا بهذا الشكل، كيما قلت لكم كيما تحبوا ديروا من الفوق على حساب الصوالح اللي عندكم هكذا. ونشعلوا الفرن، نحموا الفرن على درجه 170 درجه، وغادي يطيب لنا في مده 35 حتى 45 مينوت، حتى 45 دقيقه. نقدروا من بعد كي طيب لنا شويه نقصوا الغاز باش ما تنحرقش، نردوه 160.
ها هو الكيك تاعنا بعد ما خرجناه بهذه الطريقه. فوالا لو دوزيام. هاي النتيجه بعد ما خرجناهم. نزيدو لا حبينا نديرو سوك غلاس كيما هاك طريقه كيما نحبو، سواء نديروهم كامل سواء غير شويه كيما هاك من الفوق باش ما يكونناش بزاف سكري. دونك كل واحد كيما يحب. وشويه سكر.